السلام ميماتي وخوتي وخواتاتي، مرحبا والف مرحبا بكم. كديرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتعاودوا؟ اموركم مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ ايوا الحمد لله. اليوم كيف ما كتشوفوا انا ماشي في الدار عندي، انا عند الوالده. جات اختي البارح بالليل وعيطوا ليا في الصباح: نوضي يا فاطمه، اجي، نوضي اجي. تقولي الناس ما عرفتي شنو موجدين ليا. ملي جيت اختي طلعت على وعدي وسعدي، عرفتي باقي فيا النعاس، نوضوني من النعاس سبحان الله العظيم. بدلت غير اياد les couches وجمعت ليه المسائل ديالو صافي وطلعت فطرنا نيت هداكشي اللي قسم الله. هزوه ما يرحيلهم وزادوا داو واحد الفرن الحي الفلاح. عرفتي ما نكذبش عليكم، قولبوني تقوليبه ديال المعقوف زعما كاينه. خلاو لي هاد البازاويز، هاد الباجاغير ومشاو. نيت قلت فرصه، الدراري عندهم محفظة وداك الشيء، على الاقل نخدم معاهم غير شوية قران، حيت زياد عنده القران، عنده الحفاظه وجدول الضرب، والدراري تما كذلك مثال عندهم الحفاظه. قلنا نستغلوا الوقت ويديروا تحديات، حيت الوليدات مع التحديات كيحفظوا ومع الضد مع بعضياتهم كيحفظوا. اما الا بقيتي كتقولي لهذا حفظ انت بوحدك وهذا بوحدو ما كيحفظوش. انا نقولها لكم، اما لا بداو كيتحاملوا مع بعضياتهم والله الا كيشدوا كيحفظوا. ايوا هادشي اللي كاين. دابا تجي الوالدة ديالي وختي وغنكمل معكم ان شاء الله الفيديو. هانتوما معايا وما تشوفين. المهم نتوما عارفين ملي كيكونوا اختي ولاد اختك، ولاد خوك، تبارك الله ما شاء الله، وليداتك، عرفتي كتولي الفاشطه في الدار، الحرب العالميه، الدراري كيبغيو يخرجوا من السقف. ايوا الله يحفظهم والله يخليهم لينا ويخليهم. امين يا ربي امين. ايوا هادشي اللي كاين وهانتوما معانا. سلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ صحتكم مزيانه؟ خير معز عليكم، صباحكم مبروك. المهم خواتاتي كيف ما كتشوفوا هنايا راه دايرة النوبة للدراري كنعرضهم في القران. المهم محلتي لهادو كنعرضهم، محلتي لهادوك البازاويز اللي كيبغيو يطلعوا ليا تما كاين يطيحوا. وهادشي راه اش غنقول لكم، داز نهار فاعل تارك اختي مع الوليدات. المهم غنخليكم مع الاجواء ديالنا ملي كيكون الدراري عند الوالدة ديالي. من حقك تضربني. من حق لا مغير يزر عليه بحال تشونو ديال شعل المدرسة ما ديال حتى حاجة كتعيط فيه. لا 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 لا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربع وإيد. أنت وين مع أختك؟ جوجو حيدي. حيدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان وبشري. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح باسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. الذي أخرج. المهم خواتاتي كيف ما كتشوفوا صافي دابا كاينه جيت للدار. اختي مشات لدارها هي ووليداتها. جيت انايا دردكت على الروينه. انا ما نكذبش عليكم كانت عندي واحد الروينه تخلع وتنوض الوجع بالزربه، زربت عليها حتى جيت نصور خاصني نحول الكاميرا هنا، نجيبها من هنا نديها من لي، يعني الفيديو كيشد لك شوية ديال الوقت. داكشي علاش ما صورتش لكم هداكشي بالتفصيل، يعني زربت على الدنيا، جمعت الروينه، جففت، قاديت المسائل، دوشت للزياد، ضربت لي واحد العومه فاعله تاركه ورديت. العشيوه ديالنا درت شوية ديال المرقه، دابا بقى ليا نعمر غير واحد البريريت ديال اتاي. المهم ما بغيتش نبقى نعاود لكم نفس الحاجة دائما، وهذا كنقول لكم الخلاصة ديال الفيديو وهادشي اللي كاين. اياد حتى هو بدلت ليه حويجاتو. ايوا هادشي. ودابا غادي بغيت نشارك معكم واحد ال produit. كانوا سولوني عليه بزاف ديال البنات، قالوا لي فاطمة باش كتبوكلي شعرك. انا صراحة كنت كنبوكلي غير بزريعه الكتان، ولكن ملي كيولوا تطورات وكيخرجوا برودويات اللي يعني دغيا كاين كيبوكليو الشعر، زعما كاين خديتو، كنت خديتو ليا انايا، وكنت مرة كندير منه لزياد. انت لا، انت شعرك مسبسب وحرير كيف ما قلت لكم اخواتاتي، وليت كندير منه لزياد صراحة زوين، هو اللي مدايره به انايا دابا كاينه شعري. انا غادي نوريه لكم، هانتوما معايا. المهم خواتاتي هذا هو ال produit اللي قلت لكم، ها هو ADN bouclé. هذا كنت خديته من الحياني، زوين صراحة ما نكذبش عليكم. وكيف ما قلت لكم كنت كندير انايا زرعت الكتان حتى هي واعرة. وملي شفت هذا في التيك توك وهذا قلت علاش لا ما نجربوش. هذا راه كنت خديتو شحال هادي وهو محطوط عندي، وعارفيني انا مده ما كنتش كن boucler ما حتى شي حاجه، كنت غير كنسرحو بالبريصه وصافي، ولكن كنت كندير منه مره في شحال زياد. شعر زياد حتى هو شعرو bouclé، كنت كندهن ليه منه واحد شوية ايوا صافي. هذا على ما اظن كنت خديته ب 30 درهم مبرزط. هذا كنت خديته ب 30 درهم. وناني على هاد الوليد ولا مصدعنا. ويه صافي خويا صافي. كيف ما قلت لكم كنت خديته ب 30 درهم وهو اللي درت منه دابا. كاينه ملي دوزت ناري وانت خليني نهضر، واش مصديت؟ لا حول ولا قوة قوة الا بالله. هكاك ماما. شوفوا خواتاتي، ها هو هذا هو اللي دايرة منه انايا، دايرة منه لزياد. شوفوا الشعر ديالو كي كيبان شعره زوين ورطب. وهذه البيجامه هي اللي كنت شاركت معكم شحال هذه فاش قلت لكم خديت لي بيجامات ب 40 درهم. عرفتي صدقوا واعرين، ما نكذبش عليكم. عرفتي بزاف ديال الناس كيسولوني ونوض وقفه زياد نوريهم. عرفتي رطبين رطبين. دابا عاد وليت كنحس بزياد مرتاح اختي في النعسه وفي اللبسه حيت رطبين. كتفرحي ملي كتحسي بوليداتك زعما كاينه مرتاحين. المهم هذه خديتهم لي ب 40 درهم، راه كنت شاركت معاكم في واحد الفيديو، وكل مرة كنبدل ليه بوحيده. هذه هي الثانية اللي لبستها، اللي لبست ليه الاولى هي اللي كان لابس وكنتو شفتوها في الفيديو. هذه هي الثانية، صدقات واعرة والله ما نكذب عليكم. راه كانوا في درب سلطان ب 1200 ريال وكانوا عاجبيني، ما خديتهمش، ما كانوش هذيك الساعة الفلوس موجودين وهذا غير سولت. ولكن ملي كنت ضربت دوره في سميتو في الحيان لقيتهم ب المهم تيسمحوا لي اختي على الصداع، راه نتوما عارفين الوليدات الصغيورين. لقيتهم بهذا، لقيتهم ب 40 درهم. عرفتي فرحت كنت بغا ناخذ ليا انا، سمحت في راسي وصافي وخديت لزياد. حيت ملي كيكونوا عندك الوليدات عرفتي شحال من حاجة كتسمحي فيها على قبلهم هما الصراحة. ايوا دابا انا طفيت على العشاء غنتعشاو وهانتوما يا معايا وما تشوفين. المهم خواتاتي كيف ما كتشوفوها هي المريقه طابت، صراحة كتجي خطيرة. ولكن الحاجة الوحيدة اللي نسيتها هي الزيتون. انا عاد بالي درتو ملي جيت نحط او كنقلب على الزويتينات ما لقيتهمش، قلت لعبلادي ناري نسيت الزيتون ما درتوش. قال لي قلت لي واش نحطو خضر من الفوق، نجي نقلب عليه عاوتاني في الثلاجة ما لقيتوش. شوفي الدماغ والله ما بقى عندي شي دماغ، الدماغ ولا بحال كيتلحس، ما عرفتش غير انا ولا نتوما. المهم انا عندي اليوم النهار ولا عندي ال moral طايح واحد شوية، كنحاول ما امكن انني نهزو نطلع عليه ال drapeau، نهزو نطلع عليه ال drapeau باش يلاه يتقاد. ما علينا، كيف ما كتشوفوا ها هو خويا ديال الدار هنايا مريقه. زياد راه ضروري ما كياكل هذاك الشيء القياس القياس القياس، هو هادشي اللي كاين. اياد راه هو نعس بعدا، كاين تهنيت منه ملي كينعس اختي كرتاح. كيبقى معايا ولدي الزوين زياد ال beau gosse، زياد الجميل، زياد الفنون، زياد كلشي، اي حاجة زوينة في الدنيا هي زياد. وهذاك اختي الارنوب راه ناعس تفكينا منه. دابا نتعشاو على خاطر خاطرنا، عاد نكمل معكم ان شاء الله الفيديو وهانتوما معايا ومتشوفين. عاد هو غادي يفيق وغادي يصدعنا ديالنا السهراتو لكم. المهم خواتاتي صافي دابا تعشينا وسالينا، جلست هنايا باش نختم معكم الفيديو. ولكن قبل ما غنختم معكم ان شاء الله كنتمنى شي دعوات زوينين لخو واحد المتتبعه ديالي اللي هي حبيبه، دعوا معاه بالشفاء يا ربي، عنده عملية في القلب، وجميع المرضى، جميع المرضى الله يجيب لهم الشفاء اجمعين. صراحة كيكون واحد الاحساس صعيب صعيب بزاف ملي كيكون مريض لك شي واحد وناعس في السبيطار وما كيف ما كنقولوا ما باليد حيله. ولكن معنا الله الحمد لله، الله يجيب ليه الشفاء ويشافي جميع المرضى يا ربي. كما قلت لكم قبيلة كان عندي ال moral طايح قسما بالله، من قبيلة وانا كنفكر فاطمة اش غديري في الفيديو، فاطمة اش غديري في الفيديو، فاطمة اش غديري في الفيديو. فاطمة كانوا يخرجوا لها الكرون وما عرفتش شنو غادي دير، ما بغاش تبقى تعاود نفس الحاجة. قلت على الاقل هذاك الشيء اللي درتو انايا غادي نصورو معاكم، والبنات كنتمنى انكم تقبلوا عليا وصافي. راه نتوما عارفين بعض المرات كيكون الانسان كيكون ما عليه ما به، فرحان عادي بخير، شوية تيطيح ليه ال moral ما كيعرفش هذاك الشيء مناش، حتى تكتئبي بوحدك. راه تيكونوا بعد بصح تيكونوا شي ظروف اللي كيخليو الانسان زعما كيطلع ليه الدم وهذا، ولكن كيجيو شي حوايج ثاني بز منك هما اللي كيخلوك صافي كطيح ما كتبقى عندك لا كانا لا خاطر لا حتى شي حاجه، كتبقاي مكملة غير بالصبر. ولكن ضروري ما خاصك تنوضي، ضروري ما خاصك تقضي شحال من حاجه. الا قلت لكم انايا قبيلة والله الا شحال وانا كنفكر شنو غندير زعما كاينه في الفيديو، انا ما بغيتش نغيب، عارفين زعما كاينه القناة عندي مهمة ومهمة بزاف، وانا معتبراها خدمة زعما كاينه، ماشي زعما كاينه غير كنصور ولا هذا، لا انا القناة عندي رانا معتبراها خدمة ليا، حيت كيف ما قلت لكم الوقت اللي كيكونوا فيه الوليدات وهذا ما عندكش الوقت انك تخرجي تمشي تخدمي في شي بلايص اخرين، يعني دارك تصوري هذاك الشيء اللي قسم الله مع الناس وهذا، بحالك بحال ماشي غنقول الاكثرية، راه اكثر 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 ديال الناس ولاو دايرين قنوات كمهن، ماشي زعما كاينه كهواية، كمهن. ايوا واش غادي نقول، الله يسهل على الجميع والله يفرج علينا كاملين كاملين يا ربي. ايوا هادشي اللي غادي نقول لكم. اليوم غادي يجيكم فيديو في شكل ما عرفتش، ماشي زعما كاين فيه التحفيز والنشاط وهذا، ولكن كل نهار ونهار غيكذب عليكم الكذاب اللي غيقول لكم انا اليوم انا دائما الانسان كيكون فرحان وناشط وهذا، لا حتى واحد ما كيكون فرحان دائما وناشط، ضروري ما كيكونوا شي حوايج كيهرسوه، ضروري ما كيكونوا شي حوايج ما كيهرسوا ليه كيف ما قلت لكم الكانه ما كيبقاوش عندهم الكان، ولكن على حساب الوليدات كتنوضي وكتوقفي بزز منك. ولكن صراحة انا ما كنخليش انا هذا الاحساس يغلب عليا، زعما كاينه انني نشد الفراش ولا صافي نسمح في شحال من حاجة ونجلس، لا كنبقى صابر، كنصبر وكنوض، حيت ما عنديش البديل. ما علينا خواتاتي، المهم كنتمنى هذا الفيديو بعدا كي يجيكم خفيف ظريف على قلوبكم. المهم وماشي نبقى دائما نبقى نخدم معكم الروتينات زعما كي ندير شقه، ولكن كنبغي نتحدث معكم شوية ما فيها باس ياك ولا لا. المهم كنبغي بعدا كي ندي ونجيب معكم في الهضرة، وتنتوما تشاركوني الاراء والافكار ديالكم، واش نتوما كطيحوا في هذا الموقف في هذه الحالة هذه ولا غير انا. ولكن انا متاكدة ماشي غير انايا بوحدي، بزاف ديال الناس كيطيحوا في بحال هذا الشيء. وكاين مسكين اللي كيشد الفراش، وكاين اللي كيوصل عند الاطباء، كاين اللي كيبقى يتبع الدوايات وفي الاخر كيكب الماء في الرملة. المهم كاينين بزاف ديال الناس كيكونوا مساكن مضرورين، وكاين اللي كيهضر وكاين اللي كيكمدها في قلبه وغاده الدنيا. المهم كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم يا ربي، وان شاء الله نرجعوا بالطاقة والحيوية كيف دائما. وكيف ما قلت لكم ماشي الانسان زعما كاينه روبو كيف زعما كاينه غادي في طريق وحده، لا راه حنايا انسان، مرة كنكونوا غاديين هكا نيشان، مرة كنعواجو، مرة كنبداو نزيكزاكيو، ايوا على حساب الكانه وعلى حساب الخاطر وهذا الشيء اللي كاين. المهم تهلاو لي فريوسكم ونتلاقاو ان شاء الله بفيديو جديد. المهم البنات اللي باقيين حتى لهنايا كنشكركم بزاف وبسلام عليكم.